حلمها زيارة شاطئ يافا. شادية بدران هي طفلة من مدينة طول كرم، مريضة منذ 3 أشهر بمرض خبيث، وهي تركض في مستشفى تل شومير حيث يرافقها جدها وعمها وعمتها. وقد قامت جمعية أمانينا والتي تعمل على تحقيق أحلام الأطفال بتحقيق حلم شادية ومساعدتها والعائلة في الحضور لشاطئ يافا ورؤية أمواج البحر وقوارب الميناء. وقد قمنا في مؤسسة ميزان بمرافقة الطفلة في جولتها. نترككم مع التقرير. شادية، شو اخبارك؟ كيف حاسة وانت هنا على السفينة؟ أنا منيحة كثير وكثير حلوة السفينة، يعني أنا هي أول مرة بركبها وكثير مبسوطة كثير. هاي هي كل إشي إيش بدها إياه بنعمل لها إياه طبعا، شو بدها بنجيب لها بنسوي لها، يعني إيش ما بتطلب هي شو بتتمنى بنعمل لها إياه. أحد أهم المشاريع اللي بتكون فيها جمعية أمانينا هي مرافقة الأطفال المرضى، بالأخص من أهالينا من الضفة وغزة اللي بيكون عندهم هنا صعوبة في التأقلم إما مع الطاقم الطبي مع المرضى، كمان الصعوبة في اللغة. فمتطوعين جمعية أمانينا عمليا متواجدين في المستشفيات، في الأخص في مستشفى تل شومير. أنا بشكر كل واحد بيشتغل بجمعية أمانينا، وعن جد شكرا كثير لإلكم، يعني لو ما انتوا اليوم انا كنت رح اكون هسه قاعده بالقسم. طبعا انا عمتها، يعني في اشياء كثير شو بدي اقعد احكي لك عنها. طبعا انا كثير بحبها، من كنت ما بحبها طبعا سميتها على اسمي. هي يعني كل الناس بتحبها طبعا، كلهم بحبوها، يعني هي كثير بنت مشهوره كثير بحبوها، يعني الكل بعرفها وبحبها، وهي شاطرة بتخلي الناس تحبها كلهم. وها هي شادية على شاطئ بحر يافا تحقق حلمها برؤية البحر برفقة عائلتها وجمعية أمانينا التي ساعدتهم على تحقيقه. وهي تتأمل بالبحر راجية شفاؤها وعودتها لعائلتها ذو صحة وعافية. وشو اسم السفينة هذا اللي احنا قاعدين عليها؟ سفينة أحلام شادية. سفينة أحلام، حلو. وانت ان شاء الله حققتي أحلامك وبدك تحققي أخرى أحلام ان شاء الله. من ناحية ما هو كلها انت شاطرة وذكية، وهي يعني بتعرف تحكي بتعرف تتعامل مع الناس، يعني كل كتير ناس بيحبوها، يعني من أيام ما مرضت يعني لها 3 أشهر تقريبا، يعني إشي مش طبيعي، ناس بيحكوا معها بيجوا عندها أصحاب أخوها كل أصحاب أبوها كلهم يعني طبعا هي مشهورة الكل بيعرفها من أول، بس مرضت تعبت حبوها بكتير. حلم إني أرجع لأهلي معافية، حلم إني أرجع لأهلي معافية. حققت حلمها بزيارة البحر، ولكن حلمها الأكبر وحلم عائلتها وجميع من رافقها هو أن تتشافى وتتعافى. اليوم احنا كجزء من هذا المشروع لمرافقة المرضى بنقوم بفعاليات تحقيق الأمنيات لأطفال مرضى اللي بيعانوا من أمراض تحتاج لفترات علاج طويلة. شكرا كثير لكم، هذا حلم كثير حلو، وإنكم ساعدتوني إني أحققه. بحكي لها إن أنا بحبها كتير والله يشفيها وتعيش حياتها وتحقق كل أحلامها اللي بدها إياها، وإن شاء الله دائما إحنا بندعي لها، وكلهم بحبها طبعا، وأهلها كتير بحبوها كمان إن شاء الله. وكجزء من تحقيق الأمنية تبعت شادية إنها تشوف البحر اليوم لأول مرة، فرافقناها متطوعين من جمعية أمانينا ومعكم موقع ميزان، وهي فرصة إنه نشكركم على مرافقتكم لنا وعلى دعمكم الدائم.
فرافقنا شادي، كنا في جولة في مدينة يافا في أزقة يافا، بعدها ركبنا السفينة في البحر، والآن نحقق أمنية شادية بالإضافة لرؤية البحر في أكلة سمك من يافا. يعني هاي الحالات إنه مهم إنه نكون كلنا آذان صاغية، الأهل المرافقين لاحتياجات المرضى. يعني متوقعش قديش زيارة من هالنوع ممكن تغير من نفسيتهم، تساعدهم على المرض. فكونوا صبورين وكونوا مصغيين للمرضى، خاصة الأطفال منهم، وإحنا جاهزين لتحقيق كل أمنياتهم إن شاء الله.